وصلوا وسلموا عباد الله، وصلوا وسلموا عباد الله على كعبة النقاء ومشرب الهناء، أشرف نبي وأقرب ولي سيدنا محمد النبي الأمي. وقد قال من اصطفاه واجتباه: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن آل بيته الطيبين الطاهرين، وعن آل بيت نبيك الطيبين الطاهرين، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك وفضلك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين.